السلام عليكم. شوفوا الناس تخدم، شوف شوف، حسبي الله ونعم الوكيل. l'acide ولا الزيت تاع، شوف شوف، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل اللي دارها. شوف شوف العربي شي يسمع. شوف حتى في السطح. شوف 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 شو المنكر كي داير. شوف حسبي الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربي وكيلك خويا ان شاء الله. ربي وكيلك. على حالك خويا، على حالك. عندك انت والغراض على الضياع. اش درت لك خويا؟ استغفر الله يا ربي.